أما هلأ فصار الوقت نتعرف على موهبة جديدة بحلقة ال audition الثانية. اسمي إليان، أنا الصغيرة بالبيت من أصل 5 إخوة. يعني ممكن إنكم تتفهموا شوي وضع أمي بنفسي مع 5 أولاد، وتحديداً 4 بنات وصبي وحيد لله يقبر أمه. بس هلأ بيناتنا يعني في أوقات الأمات بتقول أشياء مش كتير منطقية. مثلاً لما كنا صغار كان كل ما يكون عنا عالم وأمي بدها تضيفنا شوكولا كانت تمر علينا مرور الكرام، لأنه أصلاً يعني إذا لحقنا وبلشنا بالشوكولا إيه ما بيبقى مين يخبر أصلاً. وإذا شي نهار وقحت عيني وجربت آخذ وحدة ما لاقي إلا الكف دغري رباني. عيب، خلوا للناس. لا والأحلى من هيك إنه هي تكون عم تضيفهم وحبة الشوكولا بتمها هالقد. يا أهلا وسهلا في حبة بشرفك، وأنا ما رح أقبل بدك شي وحدة حتى بزيتك بكرة بكرة. مام إنه خلص ما كتير تصر عليهم، إذا ما بدهم أنا بكلها. يا عيب شو ما عليكي، فوتي جوا. Sorry بس ما فهمت. فوتي جوا. وأيام لنبرهلها للماما إنه النظرية اللي بتقول إنه الإنسان أصله سعدان كنا نكسر لها البيت، فما نلاقيها إلا واصلة علينا ومع ملعقة الخشب. تبلش بأختي الكبيرة، عيب كرمال قيمتها، وتكفي على أختي الثانية، بس توصل على خيي فيلان، وتكفي على أختي الثالثة، بس توصل علي تكون لوشت. قالونا تعي لهون هلأ، ليك إذا بتجي تاكلي صفقتين، لأنه إذا أنا بروح وبلقطك بدي كسرك. إليان، إليان فاضل من لبنان، تفضلي على المسرح. إليان كنت مرتاحة بالأداء؟ لا كنت بلبكة شوي. يعني إن شاء الله هلا أعضاء لجنة التحكيم ما يضربوك ضربة أقوى من ضربة الماما. إن شاء الله يا رب. ما فيها، ما فيها أقوى بعتقد يعني. نشوف. سيرين شو رأيك بإليان؟ تلبكي كثير لدرجة إنه أكلتي شوي من الحروف أنتم عم تحكي وفكرتي، وهذا كان واضح. عم تفكري شو بدك تقولي بعد، هذا كان واضح. صح. أنا بالنسبة لإلي اللي قلتيه بالحقيقة إنه ما كثير ضحكني. Good luck. Merci. محمد هنيدي هلا عم تبتسم، بس ما بعرف قبل وقتها كانت إليان عم بتمثل كنت عم تبتسم ولا كنت حزين؟ لا ببتسم أنا، يعني أكيد ببتسم. ليليان جميلة وشها جميل، بس أنا شايف في ليليان ممثلة هي رقيقة وشها ناعم، عارفة، فأفضل في الأدوار الرومانسية. تلعب أدوار ممكن يبقى ليها مستقبل الحقيقة، بس في الكوميديا ما انصحكيش. أستاذ حسن. أنا كمان زي ما قال هنيدي، هي ممكن تعمل كاركترات تانية خالص. أنا آسف يا حبيبتي، بس فعلا أنت ممثلة كويسة بس مش كوميديانة. الهيئة في إجماع يعني من وراء التعليقات يلي سمعناها، ولكن أكيد بدنا نشوف الوجوه مبتسمة أو الحزينة. شو أستاذ حسن؟ Smiley face أستاذ حسن. أستاذ حسن ترككن لإلكن تعطوا رأيكم، لنشوف هنيدي. لا هي فهمت وجهة نظري يعني، فأنا أكيد مش هضحك عليها. هيك أحلى. سيرين صار عندك القرار. سيرين حسمت القرار. 2 sad faces لإلك إليان من هنيدي وسيرين، و 1 smiley face من أستاذ حسن، ولكن عطوك الامل انه فيك تمثلي يمكن دراما. شكرا لك ونحن بنحترم مشاركتك. شكرا لك اليان فاضل.